انا حقيقي بحبها، ضيفتي بحبها جدا واعرفها من زمن، وبحبها مش بس على المستوى الشخصي لكن كمان بحبها على المستوى المهني، لأن كل الناس اللي شاركت في نجاح هذا البرنامج، كل الناس اللي كانت بتيجي من الموسم الأول كانت بتيجي بحب وتتكلم بحب وتقعد. الموسم الأول عندنا كان مسجل وكان ممكن نقعد شوية وقت، لأن أنا كنت ساعتها لسه زي ما بيقولوا ما كنتش on the right track، ما كنتش ممكن اخد اللقطه من اولها، ممكن ما كنتش اخد الموضوع من اوله، فتوقف وتستحمل وتقعد وتصبر وتتكلم وتقول وتضحك وتهزر، ما كانش عندها اي مشاكل غير انه السيجمنت او الفقره بتاعتها تطلع كما يجب، رغم ان البرنامج ما كانش معروف وكمان المذيعه ما كانتش معروفه. ايمان عفيفي خبيره الاتيكيت، انت نورتي الدنيا كلها. ميرسي ميرسي على الكلام الجميل ده رضوى، انت عارفه انا بحبك قد ايه، بحب اكون موجوده معاكي قد ايه. ثانك يو يا روحي. بصي احنا هنتكلم في مواضيع غريبه شويه بس احنا ان شاء الله كل سنه وانتم طيبه داخلين على رمضان وعلى عزومات وعلى تجمعات، ايوه، وعلى بقى الناس بتكتشف بعض من اول وجديد في الاكل بس خلاص، بما ان بقى في كورونا والانفلونزا والناس بقى كلها عندها مشاكل. هسألك اسئله غريبه حبتين بس ايه، طبعا انا مش عايزه الناس احنا بنتكلم في حاجات مهمه. في اتيكيت للعطس طبعا والكحه. ايه اتيكيت عطس والكحه؟ احنا مش عايزين نقول والنف بقى، خصوصا لما تكوني قاعده على ترابيزه اكل وغير ترابيزه اكل والناس بتاكل وتقرري انك تلفي بصوت تطلعي مش قادره. عارفه احنا بنقول ايه اتيكيت؟ ما تعمليش حاجه تخلي الناس اللي قاعده متضايقه، فكري في اللي حواليك. اتيكيت احنا ممكن تكلميني عن اتيكيت العطس والنف طبعا العطس والنف والكحه ده ولا حاجه تانية. اوكي طيب احنا بنتكلم دلوقتي على العطس او عندي كحه مثلا، عندي برد. طيب ايه اللي بيحصل؟ احنا بنشوف الناس غصب عنك فجاه بتعطسي، ما ينفعش ان انا اعطس في ايدي، ده مش اتيكيت. ليه؟ لان كل الميكروبات بتقعد في ايديا فبتقعد فتره، فبتجيب لي يعني اي حاجه بلمسها، موبايل، اي حاجه حواليا، كل الامراض انا بنقلها عليها. اعمل ايه؟ يبقى جنبي كلينكس، ما لحقتش كلينكس يبقى هنا، ومحدش يتريق على حد، لان لما انا بعطس هنا في دراعي مثلا، اوكي، في هدومي طبعا انا بتكلم، مش في دراعي، في نفس جلدي، اللي بيحصل ايه؟ الامراض، لاني ما بتعطسي عادي بيطلع منك الوفات من يعني جراثيم. امراض وجراثيم وميكروبات وحاجات. فلما بعمل كده ده بعد شويه بيروح، ده ما بيروحش بعد كده كمان. حتى لما بتمسكي الكلينكس وبتنفي او حاجه، على طول بعد ما حضرتك تعملي كده بيترمي على طول، وايديا لازم تتغسل بميه وصابون او بالكحول او عامله ايديا. لكن ما ينفعش ان انا نفس الكلينكس اللي استعملته، المنديل اللي استعملته، يفضل في جيبي واستعمله تاني. كل ده ميكروبات انا بعملها، فبالتالي ما اقدرش اعمل حاجه زي كده. طب ما زمان كان الرجاله بتشيل مناديل قماش، طب ما هو المنديل ده كان بيعطس فيه، حاطه يعطس فيه طبعا ويحطه كمان، لان بصي هنرجع نقول زمان كان بيحصل كده، وبعدين كان بيروح يتغلي ويتغسل بالزبط. وحاجات زي كده. في ناس كتيره قوي كانت في الاول، لكن ما كانش فيه المناديل اللي بتترمي على طول. فهمتك. فبالتالي ده اللي كان متواجد ساعتها، فكانوا فعلا بتعملي كده ويشيله في جيبه وبس، ويروح بقى يتغسل وكده، حلو، لان ما كانش فيه موجود متوفر الحاجات التانية اللي موجوده. فبنقول بس للناس ما اقدرش اعطس في الهواء عشان ما اوصلش الناس الحاجات دي كلها. ما ينفعش في وش حد اعطس، مش من الاتيكيت. وبتلاقي كده الشخص قدامك قاعد كده مره واحده اتشو، مش مهم خالص مين قاعد وفي وش مين وبيعمل ايه. والكحه نفس الموضوع، ما ينفعش اكتمها، بس لازم يتوفر، او دايما يبقى معايا كلينكس معايا في شنطتي، ولو ما عنديش الناس بيبقى عندها قدامنا في موجود، ما لحقتش الحق نفسي على طول. الكحه برضو في الكم، كل حاجه بيطلع مننا، كله بيطلع منك ميكروبات كتيره قوي من الكحه ومن العدسه طبعا. يعني انا برضه لما اجي اكح ما اكحش كده، اكح بجد. صح. انا اول مره اعرف موضوع الكحه، انا عدسه عارفاها لكن الكحه مش عارفاها. انا برضه بطلع حاجات. طيب بالنسبه نف وفي ناس بتنف، وناس بتطلع حاجات من بقها يبقى عندها بلغم. لازم نراعي، في ناس بتضايق الناس التانية اللي قدامها. الحاجات دي كلها فعلا بتقلب بعدة ناس كتير قوي. احنا مش عايشين لوحدنا، لازم نعرف احنا معانا ناس كتير قوي. طب انا دلوقتي احب انف وانا من غير صوت. نفسك قوي تنفي كويس قوي، ونفسك بقى تطلعي كل حاجه اللي انت عايزه تطلعيها، حاجه تستأذني بطريقه لطيفه وتخشي الحمام اكنك عايزه تخشي تواليت او تغسلي ايديكي، واعملي حضرتك اللي انت عاوزه حضرتك تطلعيه وارجعي لها تاني بألف سلامه.
من غير ما ان انا اضايق اي حد جنبي، لان فعلا بتبقي قاعده تسمعي بقى في اصوات غريبه بتطلع من المناخير وما براعيش اي حد ايه ممكن يتضايق ممكن يزعل. زي ما بشرب اي حاجه ما ينفعش اطلع صوت، كل حاجات دي حاجات بتضايق الناس. فاي حاجه بتعمليها بتضايق الناس اللي حواليكي ممكن تقولي انا ماليش دعوه بحد، انا اعمل اللي انا عاوزاه. تفكري ان في ناس انا هتقبل ان حد قدامي يعمل نفس الحكايه، انا ممكن اتضايق. زي ما اجيب شيبسي واجي اكله جنب ودن حضرتك، واطفالنا بيعملوا كده كتير قوي مش كده؟ حلو قوي، ما هو بيعمل صوت بس نقفل بقنا. زي قصدك البطاطس. بطاطس محمره، البطاطس الشيبسي طبعا. وحد بيتكلم معاك خيار. سماعه التليفون صح؟ خيار. لا مش اتيكات ان انا ارد على حد وانا في بقي اكل، مش صح. ولا غير حتى لو رأيك. عملت كده، يعني وانا بتكلم لو عملت كده. لو حد سالني حاجه وانا قاعده في وسط مكان مثلا بنتغدى مع بعض وفي بقي اكل وحد سالني حاجه، انا طبعا لو حد كبير انا ما ينفعش اقول له واعمل حركات ان هو يستناني، بس هعمل كده وهقول له هستاذن حد، هيفهم ان انا في بقي اكل لازم ابلع وبعدين اتكلم، لانه لو انا اتكلمت كده الاكل هيقع من بقي، المنظر مش هيبقى لطيف تماما. ففي حاجات المنظر نفسه بيضايق الناس اللي قدامنا، مش المفروض انه يتعمل. اتيكيت زي ما بقول لحضرتك كل حاجه لازم ابقى واخده بالي انا بتصرف ازاي، ما اضايقش الناس اللي حواليا، ما اعملش حاجه تضايقهم. زي لما اجي اتاوب، ما احنا غصب عننا بيحصل فينا كتير قوي كده. فبندي انطباع للناس اللي قدامنا ان انا ممكن كده لما تلاقي ناس قاعده معاكي قاعدين في قاعده كده كلنا مع بعض، تلاقي شخص طول ما هو قاعد ايه عمال يتاوب عمال يتاوب، تحسي ان انت المتاوبه كمان. هقول لك دي حاجه طبعا فينا حاجه عاديه، بس يعني بتحصل فينا كلنا. حلو. بس عارفه ده ايه علميا؟ ده نقص اكسجين في الدم. فبالتالي ايه اللي بيحصل؟ في ناس بتحس ده بيدي انطباع، لو انا بتاوب طول الوقت بيدي انطباع ان انا مش مهتمه بالحديث او زهقانه او ملانه كبس عليا النوم. اوكي. فاقوم وامشي. فيعني ابتديت بعمل حركات فزوجين اخد بالي. ولو انا قاعده في اجتماع وحصل مني الموضوع ان انا اتاوب، اول لما اجي اتاوب ايدي لازم تتحط على بقي وما افتحش بقي للاخر، وايدي بظهر ايدي بتتحط. اوكي يس. ما ينفعش الناس تشوف سناني وتشوف بقي والحاجات دي كلها، لازم ابقى واخده بالي كويس وانا بتاوب. طب لو عملت لو كده؟ انا اتس اوكي، بس يعني احنا بنقول دايما اعملي كده مفيش مشكله. هي الصح كده. اوكي. بعدين بنقول بظهر ايدينا مش بوش ايدينا، بس طبعا مش هتفرق يعني زي ما هم عاوزين، بس انا بقول يعني المفروض نعمل ايه. لو انا قاعده في اجتماع عمل لازم اسيب المكان بطريقه دبلوماسيه، اطلع بره واخد نفس، لانه بيبقى زي ما بقول علميا هو نقص في الاكسجين بتاع الدم. اطلع اخد هواء وارجع. اوكي. استاذن اني رايحه الحمام، رايحه التواليت، اي حاجه، وبعد كده اخد نفس هواء وارجع تاني. مش هيبقى عندي موضوع ان انا اتاوب في وسط الناس او حاجه، ابقى واخده بالي خصوصا في ما اكون مع ناس قاعده. لما حطينا الفقره بتاعت العطس والنف والحاجات دي قالوا لي لا ده ايمان عفيفي كمان عندها حاجات تانية عايزه تتكلم فيها، في حاجات تانية ليها علاقه باستخدام الفم. حلو قوي. ايه بقى القصه؟ طيب احنا بنقول اوقات كتيره قوي بنلاقي ناس كتيره بتحب انها ساعات بيطلع من بقنا يعني روائح كريهه مش لطيفه، فالناس بتحب تستعمل انه بيكون في بقها لبان. اتيكات، في مثل دايما بيقولوا الناس اتيكات بيقول اللبانه زي البيجامه ما تطلعش من باب اوضه النوم. دي حقيقه للاسف. هقول لحضرتك ليه. لان انا باكل اللبانه اكيد اوقات كتيره قوي ببقى معصبه، بيطلع مني منظر مش لطيف تماما. دي اول حاجه. نقول على اللبانه كمان لو انا عايزه اخدها عشان حتى اغير ريحه الفم، هعمل ايه؟ هي بالظبط يعني 20 دقيقه، وبعد كده كلينكس، ما ينفعش ارميها في اي مكان ولا ارميها في السله كده، لا، كلينكس منديل ورق واحطه وبعد كده ارميها. دي رقم واحد. هغير بعد 20 دقيقه ريحه البق بقت هايله جدا وجميله. لكن في الاجتماعات واي مناسبات مع ناس او حاجه رسميه ما ينفعش اقابل حد بالبان خالص، ما ينفعش اتكلم مع حد وبقي البانه. ده مش اتيكيت، دي مش اصول. كده بيبقى شكلي غير لائق. مع اصحابي اعمل اللي انا عاوزاه، في بيتي اعمل اللي انا عاوزاه. عشان كده انا بقول اللبانه زي البيجامه، ما تطلعش من باب اوضه النوم. يس. وناخد بالنا نتجنب كمان ان انا اقعد جنب حد وابتدي اكل لبانه. ممكن في ناس بتستفز من الموضوع ده، بيطلع اصوات مني بقي بطريقه طرقعه مش لطيفه تماما، او اقرر ان انا اعمل بالونز كده ببقي او العب باللبانه. اوكي، بتشوفها كتير قوي. كل الحاجات دي غير لائقه في وسط الناس، بندي على نفسنا انطباع مش لطيف تماما. في بيتي اعمل اللي انا عاوزاه. لو انا مع اصحابي القريبين عايزه اكل بانه مفيش مشكله خالص وانا في بيتي، لكن في اجتماعات العمل في المناسبات الرسميه ما ينفعش اعمل حاجه زي كده خالص. اوقات كتيره بنستعمل خله السنان. مظبوط، كنت لسه هسالك. ودي طبعا ناس كتيره قوي بعد ما بتخلص اكل في اي ريستورانت احنا بنلاقي خله السنان موجوده، هم بيقدموها،
بس انا هقول لك الانطباع اللي بياخدوه كمان وبيتقال عليه لما بستعمل خله السنان اكني بالظبط بستعمل ايه. عارفه الناس اللي لما بتحط صباعها في مناخيرها، دي نفس، للاسف ان انا اقول الكلمه دي بس دي حقيقه، خله السنان نفس الموضوع. وفي ناس بتستعمل صباعها ده وتنظف سنانها قدام الناس، وعندهم العاده فاكرين لما انا هعمل كده انا خبيت الدنيا، ودي برضو غير لائقه. ما ينفعش. انا عندي اي مشكله في اسناني بعد ما اكل احاول امسك نفسي شويه، ما قدرتش اعمل حاجه زي كده استاذن بطريقه لطيفه، اخش الحمام اكني رايحه اغسل ايدي او رايح التواليت عادي وانضف سناني زي ما انا عاوزه. هقول لحضرتك ليه، لان الناس وهي بتنظف بسنانها بالخله بيطلعوا اللي موجود في اسنانهم اللي مضايقهم، بيطلعوا على الناس. مش المفروض فجاه بقى تلاقي حاجه لزقت فيكي. ازاي من انا دلوقتي مش بعمل كده وبجيب كلينكس خلاص بعمل كده؟ ما يفضلش في وسط الناس. لو لوحدك اعملي حضرتك اللي حضرتك عاوزاه، لكن اول ما تبقي في مكان ومعاكي ناس دي برضو غير لائقه وما ينفعش ان احنا نعملها خالص. يا ستي اكلت حته حاجه ستيك حلو قوي، لزقت في اسناني حلو وانا قوي. لسه قاعده مع الناس. مفيش مشكله خالص، استاذني انك رايحه التواليت عادي خالص واخد معايا خلة السنان الحمام. يس، ونضفي اللي حضرتك عاوزاه زي ما انت عاوزه. والله عشان احنا ساعات دلوقتي بنعمل تصرفات بنضايق الناس اللي موجوده معانا من غير ما ناخد بالنا. بصي انا ما بقولش ان اتيكات ان احنا بنصعب امورنا خالص، لا احنا ما بنصعبش امورنا، بس ما تعمليش حاجه تضايق الناس اللي قدامك. طيب بس. بما ان احنا داخلين على رمضان ولسه بنتكلم على الاتيكات اللي هو استخدام الفم في خلة السنان وفي العطس وكذا، هل في لطريقة المضغ او الاكل اتيكات؟ طبعا طبعا طبعا. والله. ايه بقى قولي لي. طيب هو انا ما ينفعش اخد كميات كبيره في وسط الناس، برضو الكميات تبقى قليله عشان اتيكات بيقول لك ما ينفعش يبقى في كوره وانا باكل، ما ينفعش خالص، ده مش اتيكات. واحنا كتير قوي بنقعد غداء عمل عشاء عمل في الشغل وبنبتدي ناكل مع ناس ومعانا ناس مهمه قوي واحنا بناكل، فدايما بيقولوا لك عشان كده احنا بنستعمل الشوكه. الحجم نفسه الكميه بتبقى قليله عشان اقدر اندخ وابتدي اتكلم مع الناس اللي موجوده معايا. طبعا ما بتكلمش بقي اكل خالص، والكميه لازم تبقى صغيره عشان ما يبقاش الشكل ده، وبقي دايما مقفول. ما ينفعش خالص افتح بقي وانا باكل خالص. وعشان كمان اعلم اولادي الموضوع ده، وموضوع اللبانه اعلم اولادي، لاني بشوف كتير قوي اطفال ماشيه حبيبتي بتاخد هي اللبان كله بتاكله كله، بتبقى فيه كوره حبيبتي مش قادره تاكلها صغنونه كده وتلاقي مش قادره حبيبتي تاكلها. الشرب ايه؟ في اتيكات لشرب الميه او شرب الحاجات؟ تفضلي الناس ما تشربش حاجات معينه وهي بره خارج المنزل؟ يعني يفضل هو الشاليمو. لما بشفط الحاجه لازم اعرف كويس قوي ان انا للاسف اللي بيحصل ان انا لازم اخد بقى الشويه الاخرانيين، او ساعات لما حضرتك بتشربي في اصوات بنسمعها، اوكي، اي حاجه بتعمل صوت يحبذ ان انا اخد بالي كويس قوي. انا بشوف الشاليمو اشربي من غير شاليمو. لو احنا معانا اطفال نعلمهم ازاي النفس يتظبط عشان ما يطلعش الصوت اللي احنا بنسمعه. للاسف. والتلج ونقرش، واعملي كل اللي حضرتك عاوزاه في بيتك، اللي انت عاوزاه في بيتك. بس اول ما يبقى معايا ناس، ما هو دي الناس هتبتدي تبص لي ايه اللي انا بعمله. طب لو انا مع ناس بتعمل كده، يعني لو انا مع ناس بتاخد التلج وتقرقشه عادي والحاجات دي كلها، انا تمام؟ مع اصحابك مش مشكله خالص، مع القريبين منك اعملي حاجه اللي حضرتك عاوزاه واصحابك يعملوا اللي هم عاوزينه. اول ما ببقى مع ناس اوقات كتيره قوي بنتحط وبنشوف ناس معانا، ناس كتيره قوي بنتعامل معاها اول مره نشوفها، ما تديش انطباع عنك مش لطيف. احنا اللي بندي الانطباع، زي ما الاتيكات الحركي لغه الجسد بتاعتنا بتدي انطباعات كتيره قوي في حاجات كتيره قوي، رياكشن احنا بنعملها وما بنبقاش واخدين بالنا. انا كواحده هستضيف ناس عندي في رمضان، هعمل عزومه، الاستقبال او اتيكات الاستقبال يبقى شكله عامل ازاي؟ حلو قوي. حضرتك وجوز حضرتك من اول الناس واولادك واقفين بتستقبلوا الناس من ساعه ما يجوا على الباب. على الباب، لان ما ينفعش حتى لو انا عندي حد بيساعدنا في البيت مش هي اللي تفتح الباب خالص. المفروض انا استقبل الناس اللي جايه لي، دي اول حاجه. يس. وبعدين انا اللي بستقبل، وانا بستقبل انا باخد منهم الحاجه، وطبعا جايبين معاهم حاجات وهم داخلين. انا اللي بستلم، يا انا يا زوجي بنستلم منهم الحاجه ونخصص مكان يتحط عليه الحاجات اللي هم جايبينها. والحاجه دي تتفتح ولا تتشال؟ لازم. لا طبعا تتفتح. هم طبعا. تخيلي انا جايه النهارده وجايبه مثلا تورته ايس كريم، واحنا في رمضان بنبقى عايزين بقى ناكل حاجه كده تظبطنا، فبالتالي انا نفسي فيها جدا، جايبه بقى تورته توت كده ونفسي اكلها او زبادي، وحضرتك ما طلعتيها، شوفي بقى هيحصل لك ايه.
بطنك بقى وكده. يس. فبنقول لا، اي حاجه لازم تيجي، حتى لو احنا مثلا في رمضان ناس كتير قوي تبقى معزومه، عندنا مسبوسه 15 واحده، كنافه بالمانجا وبالنيوتيلا، نفتح الحاجه والتانيين موجودين مقفولين، اللي يخلص نفتح مكانه، اللي يخلص يفتح مكانه، لان ساعات بيبقى عندنا اعداد كبيره قوي. مظبوط. اكيد مش هنفتح كل ده. حلو. بس وبعد كده اقدر اوزع للناس. يعني انا بستقبل الضيوف بنفسي وباخد الحاجات منهم واحطها في مكان، بعد الفطار مثلا نبتدي ايه، وافتح بالظبط. قدامهم الحاجه ناكلها. لازم. والله. ولو هدايا للبيت، احنا بنقول دايما مش كل الناس يجيبوا حلويات. لو احنا شله كبيره رايحه، نص الناس يجيبوا حاجه حلوه والنص التاني يجيبوا هدايا للبيت، لصاحبه البيت. لو بتحب المطبخ يجيبوا لها هدايا للمطبخ. دلوقتي عندنا بقى حاجات بقى فخار الوان وحاجات لطيفه جدا. ده انا اللي اطلب يعني، ولا الناس بتتفق لا مع هم بعض الناس بتتفق ولا؟ مع بعض. لا ما بنطلبش احنا من حد حاجه طبعا. لا الناس بتظبط مع بعض، والناس هي بيتفقوا. ما لو انا شله كبيره رايحين عدد من الناس اصحاب كتيره، بنبقى متفقين مع بعض مين هيجيب ايه ومين هيجيب ايه. طيب هسألك سؤال كمان. طبعا. سؤال خبيث كده. دلوقتي انا عامله عزومه على الفطار، خلاص، فالفطار اللي هو الاذان والناس بتفطر ومش عارفه ايه وكذا، بيقعدوا ايه، ساعه 2، الانسان بيبقى في ناس بتقعد للسحور بالظبط كده، عايزين قاعدين فاكرين انها فطار وسحور. هل في اي طريقه فيها اتيكيت ان انا اقول للناس لا يعني خفوا بقى وطعموا ينفع وتمشوا؟ ينفع تفتكري؟ خالص ما ينفعش اقول لحد حاجه. بس الناس لازم تبقى عارفه انا رايحه اي حد عند مكان حد، اخري ان انا اقعد ساعتين، ساعتين ونص بالكتير قوي، ما اقدرش اقعد اكتر من كده. وما ينفعش ان انا اروح اكل في رمضان وانزل على طول بعد الاكل بسرعه، ما ينفعش، ذوقيا عيب جدا. اكيد رايحه اكل وامشي على طول. يا بخت منظر وخفف يعني. حلو قوي هايل، بس مش بعد الاكل على طول. ادي وقت زي ما قلت مش اكتر من ساعتين، بس ما ينفعش ان انا اطول غير لو هم اصحابي، اختي قاعده معايا لغايه السحور، لكن قريبين مني قوي، لكن ناس معزومه وتكمل القعده ما يفضلش. لازم نبقى خفاف على قد ما نقدر في كل حاجه، بنتعاون، بنساعد، بنشيل معاهم. غير لو انا ضيفه جديده اول مره اخش البيت، انا بعرض ان انا هساعد، وممكن ربة المنزل ما توافقش خالص ان انا اخش مطبخها، لسه ما اعرفهاش ولسه اول مره اكون موجوده عندها. بس انا اقول واحنا بعد ما نخلص اقول طبعا اقوم اشيل معاكي طبعا. الاقي الناس بتشيل فهقوم واساعد. فقالت لي لا خلاص، ممكن اوصل لغايه مكان معين مع اصحابي اوصل، وممكن تكونش حابه خالص ان ادخل مطبخها او مطبخها مش مظبط، اول مره اكون ضيفه عندها في البيت. لازم ابقى واخده بالي من طريقه التعامل، اتيكيت فن التعامل، وحسب كل شخصيه انا بتعامل ازاي. بس بلاش ابقى تقيله، لازم اتعاون ولازم اساعد. ودايما خليكي خفيفه زي ما قلتي، لازم ابقى خفيفه. لو انا مش خفيفه هي مش تعزمني تاني. سؤال اخير، معزومه انا في رمضان، طيب هل في اتيكيت او اتيكيت انا عايزه اعطس صح كده؟ اوعي تكتمي العدسه او الكحه، ما بكتمها. بنقدرش نكتمها، خطر جدا جدا جدا. لازم تبقي واخده بالك من الموضوع ده. تمام. نرجع لمرجان تاني. عملت اللي هي قالت عليه على الهوا اهو، ولا مفيش حاجه. للهديه اللي انا هروح بيها، للطريقه اللي انا هقعد بيها مع الناس. نعم. لو ناس انا مش واخده عليهم قوي، مش صحابي، بس انا معزومه رايحه جامل، خلاص، هل في حاجه معينه اخدها؟ يعني لو معارف اخد لهم ايه، لو صحابي اخد لهم ايه، ولو مش معارف اخد لهم ايه في رمضان وانا داخله عليهم، وطريقه التعامل بتاعي معاهم يبقى شكله عامل ازاي؟ حلو قوي. انا بقول دايما وانا رايحه رمضان بيت انا ما اعرفهوش، لسه جديد اول مره اروح، موضوع الفوانيس الناس بتحبه قوي. في فوانيس دلوقتي لطيفه جدا كبيره، اشكال معينه، اقدر اخد حاجه كده. اوكي طبعا. حاجه بتبقى حسب مقدرتي انا اقدر اعمل ايه، فبتروحي حاجه لرمضان ليها علاقه برمضان مثلا. وفي ناس في اماكن كتير قوي بيعملوا لك علب فيها كل المكسرات وفيها كل حاجات، بتبقى لطيفه جدا. يعني اوبشن حلو انك تروحي هديه لطيفه بالشكل ده للناس واحنا رايحين. حلو. دلوقتي عاملين حاجات كتيره قوي لطيفه نقدر ناخدها ليها ريليتد برمضان. لكن البسبوسه والكنافه والفاكهه والكلام ده في ناس بتعمل كده على فكره. احنا بننسى الفاكهه. اوكي طبعا هو مش حلو قوي، انا رايحه لاختي، رايحه للناس قريبه، هاخد فاكهه، بس الفاكهه مش من الحاجات اللي هي شيك ان انا اخدها معايا وانا رايحه. اوكي بس عايزه اقول لك حاجه، في رمضان مهمه جدا الفاكهه لانها فيها ميه، هتنفعنا جدا. انا بحب الفاكهه جدا في رمضان اكتر من الحلويات، انا مش بتاعت حلويات قوي. طيب يعني انا دلوقتي لو حد انا مش عارفاه كويس، باخد له فانوس كبير، باخد له حاجه قريبه للي احنا رايحينه، حاجات رمضان. صحابي بقى وكده باخد لهم
حسب. أي وممكن اكون انا بعمل اكل حلو وهم طلبوا مني اعمل لهم مثلا اكل معين اللي انا بعمله. مثلا انا بحب قوي اعمل ورق عنب مثلا، اوكي، بعمل مثلا فته حلوه قوي، فساعتها لو صاحبتي قريبه مني قوي يبان خلاص انت هتعملي لنا ايه، ما اقوم انا قايله لها طب انا هعمل لك الفته وهعمل لك كذا وكذا. طب خشي بقى خلاص، اتعزمنا ودخلنا وجبنا الحاجات الحلوه، اقول لها بقى هاتي مسلسل فلاني عشان انا متابعاه، او حولي على قناه كذا عشان هاتي كذا. لو قريبه مني، لو مش قريبه ما معزومه أقولش. عند ناس ما اعرفهمش، سيبهم يشغلوا اللي هم عاوزينه. ما ينفعش ان انا اقول انا هعمل طب ايه. وافرضي انا مش عاجبني اللي هم مش معلش خلاص انا موجوده في المكان، احترم كل حاجه هم بيعملوها. بس مش عاجبني. معلش انا ما اعرفهمش، مش هينفع ولا امسك الريموت وادور. ما ينفعش؟ لا طبعا. ولا ينفع لها ناوليني الريموت ده اجيب لك لا انا عارفاه المسلسل بتاع فلان فلانيه حلوه قوي. بس ممكن بقى بطريقه كده غير مباشره، حضرتكم بتتفرجوا على ايه مسلسلات ايه، بس انا في بقى مسلسل حلو قوي قوي انتوا ما شفتوش، ممكن بطريقه غير مباشره اوصل، وهم بقى تلاقيهم فجاه طب نجيبه لك على قناه ايه وكده، بطريقه غير مباشره، بس ما يجبرش حد يعمل حاجه ما ينفعش، ذوقيا عيب. السؤال بقى الاخير، طبعا. لو انا رايحه عند ناس معزومه عندهم عيال والعيال دي بيغتتوا عليا انا بقى مش كده خلاص، اقول للست صاحبه البيت عشان انا اتحطيت في الموقف ده من الاخر السنه اللي فاتت، اقول للست صاحبه البيت اعملي ايه في عيالك للاسف مش هتقولي لها اعملي ايه في عيالك، ما انا عشان كده سكت. بس اللي هتعمليه المره الجايه هتلاقي نفسك ما بتعزميهاش، ده اللي هيحصل. عشان كده لازم كل حد وكل الناس اللي هي بتبقى سمعانه يا رضوى لازم تعرف، وقبل ما انزل من بيتي لازم اتفق مع ولادي على حاجات معينه، في رولز هنمشي عليها. انا اللي معزومه عند الناس اللي عندهم عيال دول، يبقى خلاص انت مش تبقي مبسوطه انك تروحي لهم تاني، ما دام هم حتى عايزه اقول لك اوقات كتيره قوي في اهالي لما يبقى ناس كبار كلهم رايحين وما فيش اطفال، الاطفال ما ينفعش تطلع تحضر معانا المناسبه دي. ايوه لازم يبقوا عارفين كده. قولي. احنا المشكله الناس بتبقى فاكره ان هو كل الناس ممكن تنفع في كل حاجه، لا انا عازمه كبار يبقى الاولاد هيفضلوا قاعدين في اوضتهم، مفيش حد قدهم، كل الناس كبيره اللي موجوده، اوكي، دي مبادئ انا لازم ابقى عارفه في بيتي انا بعمل ايه. انا عازمه العيله او عازمه اصحابي باولادهم مفيش مشكله، بس اخصص لهم مكان هم يقعدوا فيه. حلو. وانا بقى عندي واحده راكبه فوق دماغي عماله تقول لي طنط رضوى، اعمل انا المفروض اعمل ايه؟ طيب هتعرفي توصلي لها زي البنوته الجميله اللي هي طنط رضوى دي، مبسوطه بيكي قوي، مره جيت تجيبي لها هديه كده تساعديها انها تقعد تلعب فيها وما يعني تحاول انها ما تبقاش موجوده معاكي. لا خدي بصي يا حبيبتي يا روحي بصي جبت لك ميكانو معايا، يلا فكفكيه وهاجي اعمله نورتي. معاكي، خشي الاوضه يا روحي. نورتي الدنيا كلها ايموس والله. ميرسي. وكل سنه وانت طيبه يا حبيبتي. وانتي كنت بألف هموت واعرف خير. اتيكيت العدس والحاجات دي. صح احنا عرفنا دلوقتي ان هو احنا هناخد بالنا كويس قوي. وانا اول مره بقى موضوع التوث بيك ده اللي هو ما ينفعش، لان انا قدام الناس كلها انا من الناس اللي هي صح دي حقيقه. اسمعوا بقى كلام الست دي، لان الست دي بتقول علم. نورتينا يا ايموس. ميرسي يا رضوى. مشاهداتي العزيزات وبناتي الحبيبات، فصل قد كده اهو، نرجع لكم من هنا وبس.